إرهابية صباح عثمان شغلتها المجموعات الإرهابية المسلحة في دوما محققة مع النساء البريئات اللواتي كانوا يخطفونهن، تضربهن وتشتمهن، ثم يقتلهن الإرهابيون الذين اكتشفت أنهم يتعاطون المخدرات ويفعلون الموبقات، وكله تحت رداء الإسلام. اسمي صباح عثمان، من دوما، عمري 22 سنة. كنت أشتغل محققة مع لواء الإسلام تابع للجيش الحر. كنت يعني أنا صغيرة، تزوجت عمري 14 سنة وطلقت بال17، وتعرفت على شخص اسمه علاء محفوظ، هو من حرستا، وكان بيعرف كل المجموعات اللي عندنا بدوما، كونهم كانوا كلهم يشتغلوا سوا. عرفني على لواء الإسلام وانضحك علي كوني صغيرة يعني، وأخذني هو بالعاطفة، إنه أخذني إنه بالعاطفة وإنه بخطبك، وعرفني على شخصين اسمه واحد صالح عنتر وواحد الحاج علي. طبعا هدول تابعين للواء الإسلام، وهن عرفوني على قائد لواء الإسلام زهران علوش، وهو اللي شغلني محققة وبتفتيش البنات، واشتغلت معهم يعني فترة منيحة. كانوا يجيبوا البنات اللي ما تحكي طبعا، اللي يعطوني كفوف يعني تاكل ضرب مني أنا، وفي معي يعني بنت تانية كانت تاكل ضرب منا، يعني حتى إنه تحكي كل شيء عندها حتى ما تعذبنا يعني. كان يعني نحن نمشي بطريق وهن بطريق، إنه خلصت مهمتنا نحن. ف شيء ذبح يعني البنات اللي حققت معهم اغلبهم انه انذبحوا ذبح، وشيء انذبح وانزت بمكان يعني عند المسلخ بدوما، عند مكان يعني في كتير كلاب. فأول وحدة سميرة عساف، أم لأربع أولاد، انقتلت بطريقة بشعة ذبح، وانزتت عند مسلخ، فالكلاب أكلوها، وهذا الشيء كان مثبت ومصور يعني. دنيا عمر كمان انقتلت، قوست براسها وانزتت عند الصرف الصحي بمنطقة الشيفونية. طبعا هاي المكان اللي زتوها فيه يعني ما في ما حدا بمر، يعني زتوها قصدا هنيك. والثالثة فادية ظاهر، هي ما من دوما يعني، هي من اصلا من الدير، انهدت انجابت تحقق معها وانهدت لقائد لواء الاسلام يعني، انهدت هدية يعني له من الشباب يعني مشان يحسنوا وضعهم معه. يعني الطبيب الشرعي وقت اللي فحصها بالمشفى قال انه هي متعرضة للاغتصاب وللكهرباء. بتمنى انه كل البنات اذا فيها يعني اذا فيها انه تبعد عنهم، لانه يعني طريق ما منه رجعه، ما له نهايه يعني. بجوز هن يعني مثل ما انقتلوا هدول البنات يقتلوهم، يعني يخلصوا منهم شغل ويقتلوهم مشان ما ينحكى شو صار قدامهم يعني. الجماعات اللي كنت اتعامل معهم طبعا كانوا قدام الناس انه نحن على الحق ونحن اصحابين دين واصحابين حق. فمن أب علي خبية لمحمود الشعراوي لصالح عنتر للحاج علي للواء الإسلام بكامله، كانوا على أساس إنه هن أصحاب حق والله الله يعني. فوقت اللي أنا فت على المجموعات شفت كثير شغلات يعني، شفت تعاطي للشباب، إنه الشباب كلها بتتعاطى يعني، بتشم وحشيش وكل شيء يعني. وشفت إنه أحيانا بيجيبوا بنات يعني ما إلها ذنب وما إلها علاقة هيك يعني، مثل ما بيقول إنه استغلال يعني، عم يستغلوها. فأنا ما شفت هذا الشيء اللي كانوا هن عم يطلعوا فيه ويحكوا فيه بالشارع ولا يطلعوا يصرحوا فيه إنه نحن أصحاب حق، ما شفت هذا الشيء. شفت إنه يعني كلهم مخبى تحت شيء اسمه دين، يعني دين الإسلام، إنه نحن لا إله إلا الله محمد رسول الله. يعني شفت كل هذا الشيء ما منه جواتهم، ما في شيء من هذا الشيء، كله كفر.